على عهدي على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا أفديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك. عيوننا إليك ترحل كل يوم، تدور في أروقة المعابد، تعانق الكنائس القديمة، وتمسح الحزن عن المساجد. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيي